جبل سعيدة في حياتها وصل لكل أحلامها وبين عليها فرحتها في ضحكتها وفي كلامها وعيشة كأنها في جنة وكل الدنيا ملكاها وقالوا عنيدة وقوية ما بيأثرش شيء فيها محدش في الحياة يقدر يمشي كلمته عليها هتحلم ليه وتتمنى مفيش ولا حاجة نقصاها ومن جوايا انا عكس اللي شايفينها وعالجرح اللي فيها ربنا يعينها ساعات الضحكة بتداري في جرح كبير ساعات في حاجات ما منحبش نبينها